سلام البنات، وش راكم؟ وش احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي. اليوم طليت عليكم فيديو خفيف ان شاء الله يعجبكم. طليت عليكم فيديو متنوع. هنايا خرجت وحدي هنايا، طلعت البلاد كما راكم تشوفوا. هنايا دخلت، كنت راح نروح الحانوت راح نشري من عنده واحد الحوايج، شوية لقيتو قافل. هيا رحت لهذا مول les pyjamas، عنده les pyjamas، عنده الحوايج عجبوني خلاص. قاعدة نشوف وشاركت معاكم، صورت معاكم دورة خفيفة برك. راني الحوانت الاخرين ما خلونيش نصور. هنايا مازال عندهم التخلف، تقول راني راح نسرق ليهم الحوانت تاعهم. هنايا زدت دخلت مول les pétrins، قاعدة نخير في les pétrins كيما راكم تشوفوا، عجبوني خلاص. ان شاء الله دوك نشري وراح نشارك مع خواتاتي. عجبوني ثاني les cuisinières كيما راكم تشوفوا، هذوما تاع 5 كوان قاعدة نشوف فيهم، عجبوني خلاص. هنايا البنات، انا ما زلت لبرا ومرت خويا عيطت لي قالت لنا ارواحوا الليلة تفطروا عندي. هيا وليت، هبطنا لدارها. هنايا جراهي جوية 5 ومام هي ما كانتش في الدار، وهبطنا كامل مع بعضانا ولينا درنا عشاء خفيف كما شفتوا في الفيديو. هنايا انايا بديت بالكسرة، درت الكسرة. شوفوا ما كنتش راح نصور، ومن بعد، اخر لحظة، تفكرت التصوير، تسمى تليفوني ما كانش عندي، ومن بعد فكرت باللي لازم عليا نصور. وناي نقصر انه مرت خويا قالت لي تشوفي كي قاعدة نصور، لكن الكسرة كي قاعدة نعجن فيها نصور فيها، نصور في الحميس، المهم اي حاجة نصور فيها. ومن بعد واش درت يا البنات، خرجت للبالكون صورت لكم الجو البرا في الليل. مرت خويا قالت لي انتي ولفتي بالتصوار تسمى، تجيك normal. قلت لها صاي ولفت، راني كيما، هذاك الصوار، اي بلاصة نروح لها نصور. شفتوا يا البنات حتى خرجه خفيفة، راني قلت لكم الحانوت اللي رايحة اللي خرجت ليه راني دخلت ما عنديش الحوانتي، صرت دخلت لهم وحبيت نشارك معكم. اشوفوا الحانوت اللي يعجبني ويعجبوني حوايجو نحب نشارك مع خواتاتي. تالي، الجزء صورت لكم عندي زوز حوانت في خرجه كامل، كيعجبوني les pyjamas تاعو، عنده واحد البيجاماوات يهبلوا يا البنات وناقصين prix خلاه. انايا مازلت ما شريتش les pyjamas تاع الشتا، ان شاء الله نهار اللي نشري راني نشارك مع خواتاتي واش شريت. هنايا يا البنات نرجعوا للفيديو تاعنا. هنايا الكسرة بليتها وخليتها تترنخ شوية، ومن بعد جيت عجنتها، والسميد راهو تاع مرت خويا هايل هايل هايل، طاوعني خلاه في العجين تاعو. هنايا البنات قرصتها، هنا حطيتها في الطاجين، خليتها طابت شوية، ومن بعد قلبتها كما راكم تشوفوا، ومن بعد ننقبها، بالفرشيطه ولا بالنقاب كل واحد كيف ما. هنايا خليتها تطيب، ومن بعد رجعت هنايا الحميص. حاجة قالت لي مرت خويا اي نديرو الحميص. هنايا، جابت لي الفلفل، انايا قعدت انا اللي شوطته كما راكم تشوفوا. ومن بعد دوك تشوفوا يا البنات كيف، طيبناه، جا واحد البنه هايلة. انايا ما كنتش نديرو كيما هكا، كنت نشوطو بصح نغسلو ونقرضو فرد، ما نعاودش نطيبو في المقله. اما هي مرت خويا دارت طيباتو في المقله، جا روعه روعه. وهنايا البنات راني قاعدة ندير في الفلفل، وهنايا قاعدة نصور فيها كي قاعدة، تنقي في البطاطا باش تقليها. راني قلت لكم ايدي، للتصوير، كيف هي تخدم انا نخدم، المهم نصور واش كاين. وهنايا انا وياها رانا نضحكوا، فوتنا ليلة هايلة malgré النهار هذاك كنت مريضه خلاص، والله ما حسيت بالوقت اللي ليه فات انا وياها، وراهي ماما معانا. هنايا، بعد ما تشوى ليا الفلفل كما راكم تشوفوا، نحطه في sachet ونغطيه يا البنات، نقفل عليه هذيك ال sachet ونخليه حتى يعرق كامل على بعضه، باش من بعد ليه راح تتنحى ليا القشرة تاعو. هنايا درت فلفل حلو، درت فلفل حار، Malgré ماهوش حار راهو شنعت عليه باللي حار وهو ماهوش حار. ودرت كعبة الطماطم كيما راكم تشوفوا هنا راهي مرت خويا قاعدة تنقي فيه، ومن بعد تمسحوا بال papier ولا بصرفيطة، ومن بعد يا البنات تقرضوا وتحطوا في المقلة كما راكم تشوفوا، ودليه شوية زيت شوية ملح شوية ثوم. هذا ما كان راح يجي واحد البنة ومش راح نقول لكم. انا يعجبني malgré انايا كيما قلت لكم ما كنتش نديرو كيما هكا، نشوط الفلفل ومن بعد نقرضو وهذا ما كان، يعني jamais طيبته. وهنايا يا البنات جات قرضاتو كيما راكم تشوفوا. تحبوا في بلاصة الزيت يا البنات تقلوه في الزيت، شوية تاع زيت، ما تكثروش الزيت ياسر، تنجموا تجيروه بالزيت زيتونه يجي خير وخير. اللي عنده هي فضلت لها زيت زيتونه، هي من الاحسن تجيروه بالزيت زيتونه راح يجي خير وخير. انايا قرضت الفلفل كامل، زدت كملت الطماطم كيما راكم تشوفوا قرضتها كامل، وتحطه فوق النار. قلت لها خلي انا انتي قرضيه وانا نحرزهولك فوق ال cuisinière فوق النار. ومن جهة هي راهي شرشمت البروكلو يا البنات، شرشماتو، ومن بعد راح دير ليه واحد التتبيله تاعو يا البنات. انا مالفه ندير العظام والملح و les épices فرات، هي دوك نعتلكم هي واش دير فيها. شوفوا يا البنات بابا عجبو خلاع. انايا بعد ما طابت الكسرة تاعي كما راكم تشوفوا، شوفوا يا البنات. وهنايا نزيد نرجع للحميص تاعي، راني حطيته فوق النار بقيت نخلط فيه، راح تسيب الطماطم تاعها هذاك الماء تاعها كما راكم تشوفوا، وراح نخلوه شوفوا نحطوه فوق النار حتى نشوفوه بدا يذبل الفلفل وتذبل هذيك الطماطم كامل. وهنايا راح نزيدو من بعد نديروا له الثوم ونديروا له الملح، انا مازلت ما درتلوش الملح normalement. وهنايا البنات راح نعتلكم كما قلت لكم الخلطة هذيك اللي نديروا فيها البروكلو باه نقلوه. شوفوا دارت العظام، دارت وهنا راني حاطط روحي قاعدة نصور وانا ما صورت حتى حاجة. شوفوا دارت زوز عظمات، دارت الحليب quantité تاع حليب، دارت المعدنوس، دارت الثوم كما راكم تشوفوا، الملح، les épices كامل اللي عندكم، فاح، فلفل الكحل، فلفل عكري حار حلو شوية برك ما تكثروش. وهنايا درت مغرف وشوية تاع فرينه. هذه التتبيله راح نتبلو بها البروكلو تاعنا، راح تجي بنين. انا مش مالفه ندير كيما هكا، مالفه ندير les épices، ندير العظام، هذا ما كان. هي لا، هي دارت كيما هكا وجا هاي الحق يا البنات. ومن بعد راح تقلي البروكلو تاعها. شوفوا يا البنات انا نزيد رجعت لكم الحميص، شوفوا بدا يذبل خلاه هذاك الفلفل وهذاك هذيك الطماطم، وراح تبدا تنشف. هنايا ناقصه شوية تاع زيت، زدت قلت لها ديري شوية تاع زيت. وهنايا جات هي من جهة زدت جات البروكلو، دبلت هذاك البروكلو مليح، ومن جهة راهي مسخنه المقله تاعها حطتها تسخن. جربتها بشوية. شوفوا يا البنات شافتها اذا راهو سخن الزيت ولا لا، شوية راهو لقيناه سخن. حطت البروكلو تاعها كملته كامل كما راكم تشوفوا، وتقليه طبقه تعسو حتى يتقلى، راح يجي واحد البنه هايلة هايلة. وهنايا راهو الحميص كما راكم تشوفوا، ليه طاب، يعني هنايا محسوب مع الاخر، قريب راح نطفو طاب. نزيدوا له شوية تاع ثوم وشوية تاع زيت. بانت لي ناقصه شوية زيت، قلت لها ديري لي شوية تاع زيت، وبقيت نخلط مليح يا البنات. ومن بعد راح نحطه في الصحن، راح نزينه بالبيض وشوية تاع وكعبه تاع الزيتون كحلة نكاسي بها اللون. انا يشوفوا يا البنات كيف ما طاب راهو سخون خلاع، هنايا جا هايل هايل. وهنا راني ديتو للصاله، رانا قاعدين نوجدو في الميده. وجدت هنا حطيت البطاطا وهي وجدت السلطة، دارت سلطة قلات البطاطا كما راكم تشوفوا. هنايا حطيناها فوق الطابله، ومن بعد قال لها بابا انا ما نحبش الطابله، ايا حطي لي في الارض. ولينا جبدنا السني تاعها، درنا ال papier هذا تاع نقول لهم تاع العراس انا تاع السني. كيما راكم تشوفوا هنايا وجدت انا الطابله، حطيت الكسره، حطيت الفراشط على خاطر المغارف ما عندنا حتى حاجة ناكلو بها، كلش بالفراشط. هنايا زدتها حطيت صرافت، جبت الحميص تاعي كان فوق الطابله حطيته حتى هو يا البنات فوق السني تاعي. راهم كامل قاعدين يستنوا في العشاء، وانا وياها قالوا لي انتي ما تمليش ما تصاور نهار كامل، كان اي دار تروحي لها تصوري. قلت لهم نصور كي ندي الاذن من عند مولات الدار، يعني ما نصورش وحدي، هاي مرت خويا يعني دار خويا ودارها هي مش دار خويا. كون ما ديتش الاذن منها مانيش راح نصور. هنايا زدت وجدنا الدجاج، هنا حطيت ليه المقص باش من بعد يقصوا بيه، انا بالمقص خير خمم من موس، وكل وحده باش تقص الدجاج تاعها. شوفوا يا البنات ما كان لها التعاليق السلبية، ذيك المقص هذا راهو للكوزينه، يعني تخدم به في الكوزينة، يعني مش راح تقص به القماش وروح ندير به الماكلة. وهنا يا البنات خرجت للبالكو كما قلت لكم، صورت لكم، راني كلش نصورو. جيت نشارك معكم الجو. هنايا بعد ما وجدنا السني تاعنا، شوفوا يا البنات عشا خفيف ظريف، ان شاء الله يكون عجبكم، وان شاء الله يكون عجبكم الروتين، وبارطاجوا les vidéos عند صحاباتكم وعند حباباتكم. ما بقيت غير نقول لكم سلام.